ሰላም ጤና ይስጥልኝ። የተወደዳችሁና የተከበራችሁ ውድ በመላው ዓለም የምትገኙ የሳባ ኢትዮ ቲዩብ ቤተሰቦች እንደምን አላችሁ? በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ። ክቡራን አድማጭ ተመልካቾች እንግዲህ በዛሬው ዕለት የምናየው አጫጭር ቪዲዮዎች ይኖራሉ። በመጀመሪያ ደረጃ ከለብናን ዜጎች ከራሳቸው ፍንዳታው ሚስጥሩ ይሄን ነው፣ ሰው አላወቀም እንጂ እውነታው ይሄን ነው፣ የፈነዳበት ምክንያት የለብናን ዜጎች ለማጥፋት የታቀደ ነው የሚልም እንግዲህ ነገር ይዞ ብቅ ብሏል ማለት ነው። እንግዲህ በአረበኛ ማለት ነው። አሁን ነው ከደቂቃዎች በፊት በ live ቀርቦ የነበረ። ሲቀጥል ደግሞ በሳውዲ አረቢያ በሪያድ ሪያድ ውስጥ እሳት ቃጠሎ ተነስቶ ነበረና በጣም ከባድ ቃጠሎ ነበረ። እሱንም እናያለን ማለት ነው። እንዲሁም ደግሞ በጣም የሚያሳዝነው እንግዲህ በትናንትናው ዕለት 10 ኢትዮጵያውያን እንደሞቱ ተነግሯል ማለት ነው። ከዚህ በፊት 10 ቀለል ያለ ጉዳት እንደደረሰባቸውና እንዲሁም ደግሞ ሶስቱ ከበድ ያለ ጉዳት እንደደረሰባቸው፣ አንድ ወንድማችንም እንግዲህ በመሞትና ባለመሞት አይታወቅም ብቻ የደረሰን መረጃ የለም ሲባል እንደነበረና ከዛ በኋላ ግን 10 ኢትዮጵያውያን መሞታቸው ተነግሯል። ለእነሱ መጀመሪያ ነፍስ ይማር ብለናል። ዝርዝር መረጃዎችን እናያለን። በመካከለኛው ምስራቅ ሀገራት እንግዲህ ምን እየተፈጠረ እንደሆነ ይገርማል። መጀመሪያ እንግዲህ በለብናን ቤሩት ነበረ ይህን ቃጠሎ የተነሳው። ከዛ በኋላም ደግሞ በሁለተኛው ቀን ማምሻውን ደግሞ አጅማን ማርኬት ወደ ዱባይ ከፍተኛ እሳት ቃጠሎ ነበረ፣ ግን ወዲያውኑ ሊቆጣጠሩት ችለዋል። ከዛ በኋላም ደግሞ ሀፈር ባጤን የሚባል ወደ ሳውዲ አረቢያ ማለት ነው እና በኩዌት እና በሳውዲ አረቢያ መካከል ድንበር ላይ ያለች ነች። ሀፈር ባጤን ማለት ወደ ኩዌትም ጠጋ የምትል ነች ማለት ነው። እንደገና ደግሞ አሁን ደግሞ ከ10 ሰዓት በፊት ደግሞ በጅዳ ከተማ በጅዳ ማለት ነው እና በተከሰተው እሳት ቃጠሎ አለ። እሱንም እንግዲህ ዝርዝር መረጃ እናያለን ማለት ነው። በመጀመሪያ ደረጃ ግን እንግዲህ 10 ኢትዮጵያውያን ሞተዋል ተብሏል በዚህ ፍንዳታ ምክንያት። ነፍስ ይማር ብለናል። እጅግ በጣም ያሳዝናል። እጅግ ያሳዝናል። እውነት ለመናገር በጣም ነው የሚያሳዝነው። ከዚህ በፊት ከ10 በላይ የሚደርሱ እህቶቻችን ቀላል ጉዳት እንደደረሰባቸው እና ሶስቱ ደግሞ ከፍተኛ ጉዳት እንደደረሰባቸው ነበረ እንግዲህ ያወቅ ነው ማለት ነው። እና ነገር ግን የጠፉም አሉ፣ የማይታወቁም የተሰወሩም አሉ ማለት ነው። እንግዲህ ብቻ ፈጣሪ ነው የሚያውቀው። በጣም ነው የሚያሳዝነው። እና እናት ልጄ ከዛሬ ነገ ትመጣለች እያለች እየጠበቀች የሞት መርዶ ስትሰማ ምን ያህል ስሜት እንዳለ መቼም ሁላችንም እናውቀዋለን። እጅግ በጣም ነው የሚያሳዝነው። ነፍስ ይማር ብለናል። ወጥቶ ከመቅረት ፈጣሪ እውነት ይታደገን። ነፍስ ይማር። በጣም ነው የሚያሳዝነው። እኛ በዘር በፖለቲካ በተለያዩ ነገሮች እዚህ እየተባላን ሰው እንደዚህ እንደወጣ ይቀራል እና ለዚች ኩንትራት ኑሮ ባለንበት በተሰጠን እድሜና ጊዜ እንኳን ቢያንስ እንኳን ተፋቅረና ተዋደን እንዳንኖር እንደዚህ ሰይጣን አድርጎናል እና እውነት ብቻ ፈጣሪ ምሕረቱን ይላክልን የሚባለው እንደኛ ሰይጣንነት ሳይሆን እንደሱ ቸርነት በምሕረቱ ይየንን የሚባለው እንጂ በጣም ከባድ ነው። እና ያለው ነገር ይሄንን ይመስላልኝ። ሌላው ከራሳቸው ዜጎች እንግዲህ እየተናገሩ ያሉት አለ፣ እሱን እናዳምጣለን። ሲቀጥል ደግሞ በሁለተኛ ደረጃ እንግዲህ ዛሬ breaking news ነው። ሳውዲ አረቢያ ቃጠሎ ተነስቶ ማለት ነውና ባል ቦታ እንግዲህ ቃጠሎ ተነስቶ ነበር። እንግዲህ ደግሞ ከ10 ሰዓት በፊት ደግሞ በጅዳ ሳውዲ አረቢያ ውስጥ ነበር እንግዲህ ሀርሜን የባቡር ጣቢያ ላይ ቃጠሎ የደረሰበት ማለት ነው። እና በጣም ነው የሚገርመው። መጀመሪያ ቤሩት፣ ከዛ ደግሞ ዱባይ፣ ከዛ ሳውዲ እና መካከለኛው ምስራቅ ሀገራት እንግዲህ በምን ምክንያት እንደሆነ እውነት ግልጽ የሆነ ነገር ባይኖርም እንደዚህ የእሳት ቃጠሎች እየተነሱባቸው ይገኛል ማለት ነው። እና ብቻ እንግዲህ ፈጣሪ ይታደጋቸው ይታደገን ነው የሚባለው። ሌላ የሚባል ነገር የለውም። ይሄን የፈጣሪ ቁጣ ነው። ነገር ግን ተመስገን የሚባለው በዱባይ ልም እንግዲህ አጅማን ማርኬት በተከሰተው ቃጠሎ ያው እዛ አካባቢ ያሉትን ሱቆች ምናምን እንደዚህ ማርኬቶች ጎድቷል እንጂ በሰው ላይ ጉዳት አልደረሰም። ሳውዲ አረቢያም ቢሆን እንደዚሁ ያጠፋውን አጠፍቷል እዛው አካባቢ ያሉትን እንጂ ማለት እዛው አካባቢ ያሉ ሀብት ንብረቶችን እንጂ በሰው ላይ ምንም አይነት ጉዳት አልደረሰም። እናም ይሄም ደግሞ በሰው ላይ ጉዳት አለመድረሱ እጅግ በጣም የሚያስደስት ነው። ዋናው ነገር ሰው መትረፉ ነው። ንብረት ይተካል። እና ክቡራን አድማጭ ተመልካቾች አሁን ደግሞ በቀጥታ የሌብናን ዜጎች ከራሳቸው አንደበት ስለ ፈንዳታው ውስጡ እንዲህ ነው፣ ሰው ዝም ብሎ ነው የሚያወራው እንጂ እውነታው ይሄን ነው እያሉ ነው። እኛም ደግሞ እንግዲህ ከነሱ ጋር ያለውን እውነት አብረን እናዳምጣለን ማለት ነው። እስከ መጨረሻው አብረን እንከታተል። هذه اللحظة، ولكن من أول ما بلشت المصيبة كنت معهم من أول لحظة، عم بتساعدهم بالأمور يلي بيطلبوها منها. الولايات المتحدة الأمريكية عم تقدم للبنان 17 مليون دولار. دولة الإمارات أيضا، في دول كثيرة من الأشقاء مثل السعودية كنت عم تحكي رالف، للأسف يعني دولة الإمارات كمان عم تكون مع لبنان ودول أخرى، ولكن للأسف دولة لبنان العزيزة على قلبنا كثير منعت بعض المجموعات يلي جاية من بلدان مختلفة أو أطباء من تونس أو ممرضين من فرنسا، منعتهم يجوا على لبنان، قال مش عايزينهم. مثل انه هن مثل انه هلا بالطريق بتشوف ما بتشوف حدا من الدولة اللبنانية، ما بتشوف حدا من وزاراتها، وكلهم شعب لبناني. وعم نقول للدول مش عايزينهم، نحن ما مش بحاجة حدا، نحن قادرين نقوم بحالنا. وهي دول عم يطلبوا منهم ما يجوا لعنا بهذه الاوقات الصعبة، بننقي مين ما بدنا يجي لعنا للاسف. خلينا نحكي مع بعض الناس هون موجودة. من وين جاي حضرتك؟ جاي من برمانو. انت عمرك؟ 15 سنة. 15 سنة، بتتصور ممكن تعيش هيك لحظة؟ أعوذ بالله، أكيد لا. يعني أنا شو علمتك هالتجربة الصعبة؟ أنا اللي بعرفه إنه الشيء الوحيد اللي بيخلي هالبلد منيح هو إنه اللبنانيين كلهم توحدوا مع بعض وجايين كلنا مع بعض نساعد بعض. لو ما في هالشعب كل لبنان تخرب من زمان. أنا مش شايف الدولة هون، مش شايف وزاراتها هون، مش شايف النواب هون، مش شايف الرئيس هون، مش شايف حدا هون. أنا بس شايف شعب واحد كلنا عم نساعد بعضنا، وهذا الشيء الوحيد اللي عم بيخلي لبنان بلد بعده متماسك. يعني فيني اقول لك هالتجربة رح تعملك يعني بالمستقبل انسان واعي اكثر من اي وقت، يعني لانه هالتجربه مش كل واحد بيعيشها يوميا. بهالبلد عشنا كل شيء. اكيد لا، بهالبلد عشنا كل شيء، بظرف سنة عشنا كل شيء، عشنا ثورة وعشنا المصاري، بطل في عنا مصاري، بطل في دولار، وكمان كورونا، وهلا الانفجار الكبير، وفي عيال بطل معهم بيوت، في عيال بطل معهم بلاده، عالم ماتوا. الحمد لله نحن ما صلنا شيء، بس في كثير عالم صار لهم شيء، وانا بس بصلي لهالبلد يضلوا متماسك، وبصلي لهالشعب المنيح. يعطيك الف عافية. شو بنفهم؟ حضرتك جاي من طرابلس صح؟ صح. يعني ما شاء الله ما شاء الله حفظتنا. ايه اكيد، ولو بعرف بس الوجوه. بس خلينا يلا خلينا نفهم منك، انتم اليوم جيتوا على طول السباقين كنتوا من بعد الثورة، عرفتوا عن حالكم مين انتم بالفعل. اليوم عاصمتكم منكوبه مجروحة، مثل عم نشوف هذا المبنى الاثري عم ينهار. صحيح. جزئيا بلش يحطوا هون حدود مشان ما حدا بقى يقطع، لانه ربما سينهار في الكامل بعد شوي. 100%. شو فينا نقول للعالم اجمع اللي عم يشاهدنا اليوم من المغتربين اللي قلبهم محروق لانه هن بعاد عن الوطن وعم بيتفرجوا علينا بغصه كبيرة، مش في ناس ما عم بيقدروا يناموا. هن لازم ينبسطوا انه كل اللبنانية اخيرا اتحدوا على شيء واحد، انه ما بدهم هالزعمه كلياتهم بقى. ونحن من طرابلس جينا من اول يوم، عم نيجي كل يوم لهون جروبات كبيرة وعم نشتغل وعم نساعد لاخواننا ببيروت، لانه هي العاصمة عاصمتنا، هن خربوها بس نحن حنظبطها باذن الله، والله يعطيكم العافية. استاذ، كيف عم تشوف بيتك عم بينهار جزء شوي شوي؟ بيتك الاثري قلت لي امبارح كنا عم نحكي معك، قلت لي انه اهلي وجدي وكلنا حافظنا عليه من المنطقة، وهذا بيت اثري، بيت بالجميزه من البيوت المعروفة يعني. كيف كيف عم شو شو عم شو واحد اذا بيته راح شو بده يعمل؟ بيكون يعني عم بيروح كل ذكرياته وكل شيء، بس ان شاء الله ما تكون بدها تهديم البناية، وان شاء الله يجي اغاثات تيساعدونا تنشوف شو بدنا نعمل، لانه مش معقول نفل من المنطقة. البيت اثري، حدا من وزارة الثقافة اتصل فيكم او؟ رح خبرك، ولا وزارة الثقافة ولا بلديه بيروت ولا حدا من العالم كله اجى كشف، ولا حدا اجى شاف، ولا حدا اجى خبرنا شيء. كل هالاخبار كذب. لهلا انا ما حد شفت حدا طل صوبي خيي، ما في غير هول العالم الاوادم اجوا من اخر الدنيا ليساعدوني. هلا شباب الفوق من طرابلس اجوا شافونا على التلفزيون، اجوا ليساعدونا بس، وشباب المنطقة وشباب كل المناطق اجوا يساعدونا. هي ما بتصير ما بتصير بلبنان. عم نشوف انه كل المناطق ايد وحده وقت تكون في كارثة بلبنان، بس الدولة ما بتسال عن حدا. قل بس شو العمل؟ عم نرفض مساعدات، عم نرفض عناصر بشرية يجوا لعنا، من ان كان من اطفاء او دكاترة، ما حدا موجود هون بالساحة، sorry، وعم بيقولوا لا مش عايزين. خلينا ننتقل شوي هون بس انه صار في كثير غبرة demoiselle مرحبا. لا please، كيفك؟ مش الحال؟ أول مرة بتعيش، أول مرة تعيش هيك تجربة بحياتك طبعا، مثل ما أنا ومثل ما هو ومثل ما هن، شو تعلمنا من هالتجربة؟ شو بنقول للبناني يلي عم يتفرج علينا على التلفزيون، دمعته بعينه وغصته بقلبه ومش عارف شو بده يعمل، كيف بده يساعد، كيف بده يساعد أهله تحت هذا الرماد والركاد؟ تعلمنا إنه اللبنانية ما لهم غير بعضهم بالآخر، لأنه نحن مش شايفين غير لبنانية هون عم بيساعدوا بعضهم من هن من حالهم، بلا حتى بلا ال NGOs بلا شيء، عم ينزلوا يسالوا ببيوت العالم مين عايز مساعدة ينزل. ف وين جايين حضرتكم؟ نحن جايين من أدمى. أدمى. أنا بس شو حسيت إنه واجبك تجي لهون؟ أول شيء كنت بوقت الانفجار. وين كنت؟ بوجه البور على الكارنتينا تقريبا، وكانوا معي إخواتي. صراحة الشعور ما حسيت فيه بحياتي. واليوم بدي أقول لكل لبناني موجود برا إنه ما يفقد الأمل. اليوم نحن واجبنا نرجع نعمر البلد، اليوم واجبنا نتحد، اليوم واجبنا نوقف حد بعض. اذا هن السياسيين هن ما بدهم يوقفوا يحمونا، نحن لازم نكون حد بعض، نحن بنقدر نعمر. هيدي بيروت، نحن بنمثل بيروت مش السياسيين. امبارح الرئيس ماكرون هو حكي مش مآمن فيهم، نحن مش مآمنين فيهم، نحن بدنا، نحن بنمثل بيروت، نحن بدنا نغير هالطبقة السياسية. معه حق الرئيس ماكرون، يعني نحن عم نطلب منه اشياء كثيرة انه يجي يغير لنا النظام. قال لكم انتم اللبنانية انتم بتنتخبوا مين ما بدكم، انتم بتجيبوا مين يمثلكم، هيدا وجباتك. هل فينا نقول اليوم في هذا الشارع صار في ثورة فكرية، ثورة تضامنية أقوى بكثير لا أحد يمكن المس بها أو فقط شكلية؟ ثورة 4 آب أقوى من ثورة 17 تشرين، والجاي لقدام أنا بأكد ما بقى العالم اللي بعدها مآمنة بالأحزاب عندها مشاكل نفسية. نحن بدنا نعمر البلد مش الأحزاب. هل كنت حزبي يوما ما؟ هل كنت أنت حزبي يوما ما أو عندك ميول حزبي؟ يمكن كنا آمنا بشي نهار، بس هذا غلط إيمان اللي آمنا فيه، هذا غلط. نحن بدنا نآمن، نحن بدنا نظبط البلد، لأنه هن ما عملوا شيء غير خربوا البلد، هن قتلوا عالم. نحن عنا رئيس فرنسا اجى وسانا، ما حدا نزل وسع اللبنانية اللي موجودين هون، شفنا دم لسه الكورونا وصار يخمر العالم ويبوس العالم لأنه ما قدر، يعني ما قدر يشوف المشاهد كيف هيدي البنت عم تبكي قدامه. وبعضهم بعض المسؤولين كانوا عم يضحكوا، ما بعرف شو بتفسروها هيدي. هل عندهم قلب احساس برايكم؟ هودي منهم سياسيين، هودي ما خرجوا يكونوا زعماء، هودي ما بيمثلوا العالم. العالم لو عارفين هيك انا باكد انه 3/4 الشعب اللبناني تغير رايه، والانتخابات الجاية الله كريم وبكره بتشوفوا كله رح يتغير. اول شيء عرفنا عن حالك وين جاية ولحظة تفضل. اكيد معك رامي مجلي، تلميذ ال collège لويس فاجمان بال terminale. بس كان بدي اجي اقول كلمة، بدي ادعي كل واحد، كل الشعب اللبناني، كل واحد قاعد ببيته ينزل على الطريق يساعدنا ننظف ونرجع نعمر بيروت، لانه صح هلا بيروت ضعيفة وبيروت وقعت، بس بيروت رح ترجع تقوم ورح ترجع توقف على اجريها ورح تقاتل، لانه الشعب. انتوا كجيل، انتوا كجيل كيف بتقاتلوا اليوم او بتناضلوا، نستعمل كلمة كيف بتناضلوا اليوم كجيل 17 طالع على الجامعة سنة الجاي؟ اسمع بس لخلص، لانه مثل ما نحن واهلنا وجدودنا وجدود جدودنا مرق عليهم حرب ومرق عليهم عذاب ومرق عليهم كل شيء، ووقعوا ووجعوا وتوجعوا، بس ما بحياتهم بقيوا على الارض، رجعوا وقفوا على اجريهم ورجعوا قاتلوا، ومن وراهم نحن هون، ونحن بنوعدهم انه حنقاتل. رح تجيبوا نفس الطبقة السياسية هذه المرة؟ هل برايكم هذا الجيل رح يجرب يجيب نفس العالم اللي اجوا وصلوا لبنان الى هذا الذل؟ اكيد لا. عم نشوف، طلع حواليك كل شيء مدمر، كل شيء مدمر، كل شيء. تعلم. مدام مرحبا، انتم من وين؟ انت عند عائلتك؟ هون ولاد اخواتي. بس بدي اوجه رسالة للي عم بيعتبروا حالهم انه زعما هيدا البلد، طلعوا بالاطفال اللي نزلت تساعد العالم للي هن ما بيعرفون، اطفال نزلت تساعد. كريستيان فرجينا هالصورة، اطفال معهم كل الوسائل ليساعدوا الناس، صار لهم من الصبح عم بيكنسوا وعم بيشتغلوا ليساعدوا العالم اللي صار معه هيدا الشيء. الرؤساء واللي معتبرين حالهم زعما هيدا البلد قاعدين عم بيتفرجوا على التلفزيونات مدورين قاسياتهم وقاعدين. عيب عليهم، عيب عليهم الشيء اللي عم بيصير بهالبلد، عيب عليهم. اقل شيء يفتحوا بيوتهم وقصورهم اللي قاعدين عم بتعززوا يتكرموا فيها لهالشعب اللي قاعد هلا بلا بيوت. في عالم قاعدة على الطرقات، في عالم عم بتنام على الطرقات. جوعتونا وعملوا اللي بدهم اياه، كفى. شيلوا من مصرياتكم وعطوا هالعالم اللي هلا عن جد مدمرة. من حرقه قلبنا نحن نزلنا، انا لا قادرة لا ابكي ولا صرخ ببيتي، نزلت فشيت خلقي بتنظيف مع العالم، الاولاد نزلوا يفشوا خلقهم. عيب عليهم يستحوا. كل صرمية ولد وكل صرمية شاب موجود هون وختيار واي حدا عم يشتغل بتسواهم وبتسوى عيالهم كلها. وان شاء الله يا رب يا رب مثل ما هالشعب عم بيتوجع يتوجعوا هن واهاليهم. ما راح اقول اهاليهم ما خصهم، اللي قاعد عم بيحميهم هو اللي لازم ينوجع. وكل شخص راكض ورا زعيم ان شاء الله بيصير فيه اكثر من اللي عم بيصير بالشعب اللبناني، لانه هن الكلاب اللي عم بيحموا. حرام، كفاية، بكفي هالقد. حرقوا لنا قلوبنا، حرقوا امات ليوم الحرق، يحرق اللي خلفهم. sorry طلعت، يعطيك العافية. يعني طبعا عم بفشوا خلقهم لانه كل الناس موجوعه، ما في ما حدا تضرر من هذه النكبة، هذه الكارثة، ليس فقط على صعيد بيروت وانما على صعيد الوطن اجمع. يا مغتربين اذا عم تسمعونا من الخارج، كون عندكم ايمان باهلكم بالداخل بهالاوقات الصعبة، ساعدوهم بالمباشر. اسألوا عنهم في المباشر، لأنه بحاجة، بأمس الحاجة لإلكم لنستمر في هذه المسيرة، لنقدر نرجع ننهض من جديد، ننهض بفكر جديد. هذه هي الثورة الحقيقية، بتكون أول شيء بالعقل، بالفكر والإيمان، وليس فقط دائما لازم تكون بشكل آخر أو بالتكسير أو الضرب أو، وإنما وتكون الإنسان يتغير بوجهة نظره ويصير مصمم أنه بده وطن حقيقي يكون هو اللي عم بيلعب دور فيه. هذه الثورة الفكرية اللي كلنا ناطرينها، وعلى أمل أنه هيدي الصدمة تكون صدمة إيجابية للكل. مدام، طب لك افتحي شوي الشريط. شو بدي أقول؟ حضرتك أم شفت لك عم تطلع، عم نشوف العالم كلها في بحر من الناس اليوم من كل المناطق، كلهم معهم أدوات للتنظيف، منهم معهم رفش، يعني كل العالم جاية جاهزة لتحط إيدها، مش جاية تعمل سياحة هون، جاية بغصة، وجاية عم كمان عم تتفقد الأماكن اللي كلنا تعودنا عليها ببيروت يلي بلشت تتغير ملامحها. ما بعرف، كملي عني. نحن جايين نشارك، ونحن ورفقاتنا جايين بنشوف، وجايين نكنس كل السياسية والفساد ونحطهم كلهم مزبلة التاريخ وبس. Okay. نعم، بس خلينا بس تفضل. أنا بس بدي أوجه كلمة، امبارح كذا حدا تمسخر علي شو نازل أعمل ببيروت، بيروت أمي، نازل شلة دموع. ليش مسخروا عليك أول شيء؟ من وين جاي؟ أنا من جاي من جبال وأصل من الشمال. انه شو جاي تعمل ببيروت، اقعد ببيتك. مين هاي الدول اول شيء؟ اصحابي، انا عم وجههم لهم. انت قول لهم رداء لاصحابك، انا وياك، تفضل. بيروت امي نازل شلة دموعها قد ما حرقوها، وكل ما يحرقوها حترجع بيروت احلى واحلى، بس اكثر من هيك ما ورح ترجع اكيد احلى، لانه بيروت مش ام امبارحه، تاريخها بيشهد لها بكل المراحل الصعبة والحقبات اللي قطعت فيها. ما بدنا ننسى هذه عاصمة الشرق الأوسط بالانفتاحها، ودائما كانت السباقة بالحضارة والثقافة، يلي كمان هذه المدينة طلع منها الحرف، هذا البلد طلع منه الحرف، ما ننسى هذا الشيء كمان، تاريخنا أكبر منا بكثير. نعم، هلو. نحن من ال MUBS، من الجامعة الحديثة للعلوم، جايين نحن وتلاميذنا ننظف ونساعد، واللي شفناه اليوم نحن فينا نحكم حالنا بحالنا، نحن عن جد قادرين نقوم بهذا الوطن by ourselves، مش عايزين حدا غير انه نكون كلنا متكاتفين ايد وحده، وعن جد الله يرد عن هذا الشعب. يعني بصراحة فينا نقول انه الدولة بينت عن ضعف، بينت عن عدم وجودها، غيابها حتى في الازمات، ما في حدا، كل هؤلاء هن اعمال فردية. معلي please، ولا تشوفي انه كل اخواتك هون ما بيعرفوا اسمك، بس كلكم عم تتعاطفوا مع بعض، عم تفرقوا سندويشات لبعض، عم تعطوا مي، عم بيناولك الرفش، عم ماشي مثل انه عمل، مثل انه منسقينه من قبل، مثل انه متدربين، كل شيء عم بيكون يعني بطريقة كثير منظمة. خبرينا بس انه هيدا لبنان الجديد عم نشوف من بعد النكبة، من بعد الانفجار، هل كان فيها الانفجار وعى الناس كلها واستيقظت من الغيبوبه يلي كنا بحاجة لها بالسابق، ويا ريت ما صارت، يعني يا ريت استيقظنا بلا هالانفجار. يعني فعلا هيدا الشيء فرجى انه وجود الدولة وعدم وجودها نفس الشيء، وهيدا الشيء كان مبادرة من الشعب مش مخططه. الكل نزلوا على الشارع، نحن جينا من البقاع من رشية بس لنساعد اخواننا ببيروت. يعني منظر بكبر القلب. كلنا وقت نسافر برا بنقول للعالم بيروت وبيروت وبيروت وبيروت، يعني على طول بنشرح لهم قد ايه نحن فخورين ببيروت. اليوم قد ايه حنكون فخورين اكثر واكثر واكثر وقت نحن نعمرها من ايدينا، من عرق جبيننا. Exactly. نحن هلا اكثر، يعني باكثر مرحلة لازم نكون فخورين فيها، لانه نحن كلنا عم نجتمع ايد وحده وكلنا عم نساعد بعضنا، واصلا الشعب بلش يستيقظ من ثورة تشرين، بس هلا لازم بعد يوعى اكثر، والناس اللي بعدها عم تنزل posts عن الزعماء وعن انه معلش نشوف لبنان رماد كرمال عيونهم، لا يا حبيبي ما رح نشوف لبنان رماد، نحن ما نشوف لبنان جنة من اول وجديد، وبيروت نحن والله رح يعمرها. يعني طبعا مرحبا، يعني طبعا من وين حضرتك جاي؟ أنا من الأشرفية، من 400 سنة نحن أولاد الأشرفية. نعم. ومرق علينا. شو رأيك وقت كمان أولاد غير الأشرفية حاسين حالهم من الأشرفية، من مرمخايل، من كل المناطق هون؟ عم بيقدموا تعبهم وعم بيقدموا شغلهم وهدول، وأنا عندي 4 أولاد، 3 منهم برا، وهلا صاروا متحمسين على الرجعة أكثر من أول. بس الشغلة الوحيدة بدنا شخص يجي بعد مثل الشيخ بشير جبيل. نعم. بدنا شخص مثله. إذا كنا معكم في هذه التغطية المتواصلة، عم ناخذ آراء الناس، عم نسمع الى حماسهم الزائد. انا كنت متوقع انه اشوف معنويات هابطة، ولكن كلهم مصرين بالبقاء والعطاء لهذه.